لا فيلتر لا والو. اليوم راح نديرو مع بعض مشترياتي تاع هذا الاسبوع. New year، new style، new حتى اختي. روحي نوريكي اولا البيجاما اللي راني لابستها والبيجامات اللي حنوريهم لكم دوكا كامل من عند رازان Collection. OK، دوك نطلع لكم la page ديالها. بسم الله. البيجاما اللي راني لابستها هاي اللي كيفاش تجي en premier. هاي بزاف cute، dessin تاعها يهبل هكا تعشتي والله الله. Tissu تاعهم يهبل يهبل، وهذاك اللي يجي هكا مطاطي. انا نموت على هاد style تاع البيجامات، روعه. تسمى la taille تجيك اختي. انا هذه جاتني نعوم فيها تهبل. Voilà، عندكم d'autres modèles، les modèles تاع البيجامات يهبلوا à petit prix، ما يجيكمش في طوال. كاين هذا الموديل نفتحوه مع بعض، يهبلوا يا البنات. لا درتو غير profiter القماشات ديالها.